ديالك؟ ياسين اخويا. خي ياسين، شحال عندك هنا؟ شي 7 شهور دابا، شي 7 شهور. 7 شهور عندك في مدريد؟ مدريد، لا، بين مدريد والخزيرات ولاس بالماس. من ضربتي يا ياسين؟ من الصحراء. دازت العذاب. ضروري اخي. شحال ضربتو من يوم؟ خويا، درنا شي 18 ساعة ديال هادي ديال البحر وشي يومين ديال الصحراء. ياسين، بغيناك تعاود لينا على ديك يومين ديال الصحراء. هذيك اخويا، كما قلت، انا بورش دابا دازت صعيبة شوية اخي. كنا في العيون، جلست في العيون انا شي شهرين. هي هذيك، جاو هزونا من العيون اخويا، هزونا بهذوك السطيشنات، داو مشى لطنطان، ليل ونهار ما كتعرفش راسك فين ولا هادي. المهم جلسنا، طاحت علينا الظلمة الليلة ديال الخرجه. نفخنا الزودياكات، الشغل ديالنا هو هذاك. شدينا الطريق ديالنا، دخلنا للبحر الليل شويه، سكت الموتور. سكت وسط البحر؟ سكت وسط البحر. شحال أخويا. فتو باقيين في المياه الدوليه؟ باقيين في المياه ديال المغرب، كنشوفوا في المغرب ورانا ال gendarmes ورانا هادي. سكت الموتور، تخلط لينا الماء ب l'essence. هي هذيك، بقينا شي 3 السوايع ولا هادي، تخلط لينا الماء، بقينا مضاربين مع الموتور، تا دار en marche. شدينا الطريق ديالنا، هي هذيك، غاديين. صباح علينا الصباح، فقنا لقينا الدنافل كيدوروا حدانا. دنفيل. منظر فهمتي شوية داير، وكانوا معنا الدراري صغار ودرياش وهادي، دار شوية صعيبه. صافي، طلع النهار، بدات الشمس، هي هذيك، بدات كتفش لينا ال zodiac وبنادم كثير، 53 واحد. ايوا خويا، خرجنا الله خويا، دار ربي شاول ديال الخير وصافي. كانوا معكم دريات يا ياسين؟ كانوا معنا جوج دريات، وحده بيضاويه هي من عندنا، وحده اخرى هي كانت معنا. والدريات وسط الحريق كيبانوا كفريسه لهذوك اللي باغيين يحرقوا. كاين التعدو شوية في الدريات، حيت شحال من وحده عندي كدوز عندي privé كتقول لي انا باغي نحرق اخويا، انا باغي نحرق، وكنشوف الدراري وما كيزطوش الدراري وكيقولوا باع، باش نكونوا واقعيين. واش فهمتي؟ اش بان لك انت في هادي؟ لا، الدريات دابا فهمتي على حساب. معنا واحد الدريه حنا كانت قبيحة شويه، اما كما قلتي تكون شي وحده سكوشيه راه غادي يحيدوا لها الماء ديالها، يحيدوا لها بلاصتها، يحيدوا لها شحال من حاجه. ولكن حنا ال voyage اللي جينا فيه جا groupe زوين، دراري زوينين، نفس ال génération، تقعده وحده، ما كانش شي مشاكل كثيرة وسط البحر. كيكونوا صداعات خفاف وهادي، ولكن ماشي شي حاجة اللي اخي ياسين، سؤال بغيتي تجاوب عليه جاوب عليه. مرحبا أخي. بشحال مشيتو اخي ياسين؟ اخويا، جيت ب3 المليون. كلشي خلص 3 المليون ياسين؟ كاين اللي مخلص كثر. انا اللي سولت عليهم الدراري، كاين اغلبية خلصوا 3.5، 4 هادي. انا جيت ب3. كي درتو الخلاص؟ الخلاص اخويا، اللي كتقولها لي كتجي في شكال هاد القضية هادي. حنا خلصنا ودخلنا لل groupe ديال الواتساب، خلصنا، عطينا الفلوس وبقينا كنتسناو شهرين. حطيتو فلوسكم ودازت شهرين هذا باش مشيتو. كي درتو ولاد هادشي؟ دخلنا ال groupe ديال الواتساب، ولكن جينا مع ناس confiance، فهمتي، جينا مع ناس ملاح، راه معروفين في العيون تما، خدامين كيوصلوا الناس. هذا ما كان. دخلنا لل groupe ديال الواتساب، بقينا عطاونا حرف ونمره، بقينا نتسناو في الحرف ديالنا تا وصلات لي النوبه. خرجنا في 7 في شهر 1، كنا في اسبانيا في 8 في شهر 1، في فويرتيفنتورا، في لاس بالماس. خرجنا شهر الرمله. وجاو لكم البوليس؟ جا ضروري البوليس. يلا خرجنا بشي 5 دقائق، وقفوا Guardia Nacional، Cruz Roja، حيت خرجنا شهر الرملة حنايا، ما يدخلوش عندنا هما. ما ردوا فيكم حتى واحد؟ كتسمع دابا كيقول لك بنادم لو وصلتي كيردوك، اللي حصلوا عندك passeport، la carte، كترجع. لا، الدراري كانوا عندهم باسبورات، الاغلبية كانوا عندهم la carte، ما كاينش من هادشي. ها كيشدوك هما تيقول لك باش تطلب اللجوء، حيت هما شادينك في البحر، فهمتي، راه هما باغيين يديروا فيك الخير. تيقول لك الا بغيتي اللجوء، انت كتقول لهم لا، كتشدك الجمعيه، واكل شارب ساكن، كيطلعوك هنايا مدريد اسمح لي نقاطعك هاد النقطة هادي. هاد اللعيبة تنصح بها بنادم ديال اللجوء؟ بنادم مع يتشد يقول، حيت بنادم كيدهشر مع كيتشد كيبغي يدير اللجوء. باش انت ياسين، انت دوزتي ديك التجربه، واش كتنصح بها بنادم؟ لا، اللجوء حاليا في هذا الشهر هذا، حيت حيدوا ذاك القانون اللي بغيتي تصاوب من وراء الاوراق، فهمتي، ذاك ال arraigo laboral حيدوه. مازال شحال هادي بنادم راه كان كيديرو normal، كيبقى محمي وفي نفس الوقت راه كيخدم على اوراقه. دابا قال لك حيدوا ذاك القانون، اللي دار اللجوء راه غادي يتصيد. بنادم يجي يجلس هنا، يتخبى في شي pueblo، يخدم على راسو، دوز 3 سنين ديالو ويتوكل على الله. عامين كاع؟ عامين ولا 3 سنين. امين. دابا ياسين، عاود لي اخويا على اكفس ليلة دوزتيها من النهار دخلت العيون باش بغيت، اكفس ليلة بقات لك spéciale في الدماغ. صحرا اخويا، هزونا في الطوموبيلات اخويا، 20 واحد في الطوموبيل، 16 ناس، هذوك الطوموبيلات ديال الرملة وهادي، وهادو مسدودين، سادين علينا من الفوق. 20 واحد اللي مخشي تمايا. كاين اللي بنادم شداتو الدوخه باقي في الطوموبيل، باقي ما دخلناش للبحر. والعساكريه ضاربنا معاهم كيخرجوا ليك، راه كانوا حدانا القرطاس الروينه، راه شي مناظر راه خويا راه بزاف. والبحر قلنا هانيه ماشي مشكل، هو كاين الصحراء مع داك الشيء ديال البوليزاريو والتخربيق هذا راه شي حاجة خايبة. دازت عليكم. الصراحة. وديك الطريق تنصح بها بنادم اخي ياسين؟ شنو نقول لك، اللي قاد فهمتي، اللي كيشوف راسو جرب وجرب وعنده فهمتي قاد يزطط، راه نقول ليه الله يسهل عليك. كان باقي صغير 18 20 عام نصحو ما يديرهاش. الدراري باش تعرفوا الدراري، تا هو قال هضره زوينة. ياسين، شي كلمة للدراري اللي باغيين يطلعوا، شي كلمة من القلب الشيري لاي واحد كيتفرج في هذا الفيديو، وتا اي واحد وصل لهاد ال partie هادي، قول لي شي كلمة وباغي بنادم يطلع، شي نصيحة تكون زوينة الشيري. الله يسهل على الجميع اول حاجه، واللي في نيتو شي حاجة الله يسهل عليه، وان شاء الله اللي فيها الخير يلا شكون. حنا شحال حنا كنا بغينا نطلعوا لاوروبا وهادي من قبل من المونديال ديال روسيا وهادي، والحمد لله كشابش لينا في 2024. ربي كيجيب لك داك الشيء في الوقيته ديالو. اللي في نيتو شي غرض الله يقضيه ليه، وبنادم يجي جامع راسو عاوتاني. هنا راه هضره اخرى، اليومات الاولى راه صعيبة، حنا راه فكرنا كاع نرجعوا للمغرب. اليومات الاولى داز شوية قاصحة، ما ربي الحمد لله كما كيسد باب حتى كيحل بيبان. بنادم كيخدم كيتعرف شويه، يعرف منين يدخل منين يخرج، هادي صافي كتبدا شحال تذوق هذيك الحلاوة ديال l'Europe وهادي. واللي نوصيكم عليها الدراري هو بنادم يكون فهمتي tranquille. هنا طلع شي بدل شي ال mentalité، بدل شي البلاد، بدل شي هادي، سير داكشي مقاد ديالك الشغل، ما كاين لا مشاكل لا والو.